السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في القناة ديالي، إن شاء الله تكونوا بخير وبصحة جيدة. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام. نهاركم سعيد. اليوم إن شاء الله راح نقدموا وصفة اللي تقضي على السعال، الكحة اللي يعرفوها في بعض المناطق، وكذلك التهاب الحلق. طبعا احنا رانا في فصل الشتاء، فصل البرد الشديد، واحيانا تصيبنا هذه المشاكل هذه. ولهذا اليوم راح ندير لكم وصفه رائعه اللي هي عباره عن حبات حلوه، فيها مكونات رائعه عاليه بنسبه عاليه من مضادات الاكسده، تقضي على هذه المشاكل. المكونات هي الزنجبيل، طبعا معروف الزنجبيل وذكرت الفوائد تاعو عده مرات، وكذلك القرنفل. وعندنا هنا عصير الليمون اللي هو غني بالفيتامين سي وماء، وعندنا عسل طبيعي. وطبعا العسل الطبيعي كذلك عرفنا الفوائد تاعو العظيمه. ونحتاج الى كميه من السكر والماء، ونحتاج الى بودره السكر ايسين شوغر، وبعض القوالب السيليكون الصغيره اللي عندها يعني الشيب تاعها، الشكل ديالها صغير، لان راح نعمل فيها حبات حلوه صغيره مثل ما تباع في الصيدليه. وإلا ما عندكمش القوالب هذه تقدروا تعوضوها بهذه الطريقه. تاخذوا ورق زبده تحطوه في الصينيه، ومن بعد نحطوا فيه الاشكال تاع الحبات الحلوه ديالي عن طريق الملعقه. الان واش راح ندير؟ راح نبدا في الطريقه تاع عمل هذه الحلوه. اولا نحتاج الى كوب شاي، يعني كوب صغير ماشي يكون كبير، واي نوع من الكوب اللي عندك تاع الشاي تقدري تستعمليه. انا استعملت هذا الكوب هدايا. نعمل فيه كيلة من السكر، كيلة واحدة من السكر، يعني كاس نملؤ بالسكر، سكر عادي. ونعمل نفس القياس تاع الكوب هذاك، نعمل نصف ماء، نعمل نصف ماء. نضيف له ملعقة صغيرة من الزنجبيل المطحون، ملعقة صغيرة من الزنجبيل المطحون، ها هي ملعقة صغيرة من الزنجبيل المطحون. ونضيف له 7 حبات من القرنفل، إذن 7 حبات، ها هي 7 حبات. نضيف ملعقة كبيرة من عصير الليمون، ملعقة كبيرة من عصير الليمون. نحاول نعصر هذا النصف باش يعطي لي ملعقة كبيرة. اوبس، إذن ملعقة كبيرة من عصير الليمون. ونعمل ملعقة كبيرة من العسل الطبيعي، ملعقة كبيرة من العسل الطبيعي. إذن كما راكم تلاحظوا هنايا ملعقة كبيرة بهذا المقدار، ها هي ملعقة كبيرة. ثم نخلط المكونات جيدا. إذا نخلط المكونات مليح قبل ما نوضعها فوق النار، كما راكم تلاحظوا هنايا. كما قلت لكم هذه الحلوه رائعه جدا للقضاء على السعال وكذلك التهاب الحلق، كذلك التهاب الحلق. إذن هكذا. الآن نوضعها على نار متوسطة. عندما تبدا في اول غليان، يعني اول غليان نشوفوا لهذا الخليط هدايا، نعمل درجه الفرن اخر درجه، يعني في اخر درجه، ونخليها 15 دقيقه. وفي كل مره تقومي بالتحريك، يعني ما تخليهاش هكذا، في كل مره تقومي بتحريك الخليط. وبعد ذلك نتركها تبرد. الان انا راح نوضعها فوق النار
ومن بعد نرجع لكم عندما تكون بارده ونشكلها ونوضعها في القوالب او في الطريقه الثانيه ان شاء الله. اذا نلتقي فيما بعد ان شاء الله. اذا السلام عليكم مجددا. كما راكم تشوفوا هنايا هاوليك راه القوام تاعها كيفاش يكون. خليتها غلات الغليان الاول، من بعد درت النار تاعي نار هادئه وخليتها 15 دقيقه. ما خليتها تبرد شويه فقط، ماشي بزاف، اقل من دقيقه. وراح نديرها الان في القوالب كما قلت لكم. اللي عنده هذا النوع من القوالب الصغيره هذه تاع سيليكون راكم تشوفوا هنايا اللي ما تلصقش، هذه الصغيره هذه تقدروا تستعملوها. اذا ما عندكمش كما قلت لكم هنايا تحطوا صينيه تحطوا فيها ورق زبده وتشكلوا هذيك الحلوه هذيك عليها. الان راح نبدا في القوالب ديالي. قبل تشوفوا هنايا راح نعمر القوالب هذيك. بسم الله. يعني من الاحسن كي تكون عندكم قوالب تكون عندها شكل واحد وتكون جميله، يعني حتى الشكل تاعها يكون حبات الحلوى تكون جميله. وإلا ما عندكمش ما كاش مشكل. المهم ان العلاج نعالجوا السعال ونعالجوا التهاب الحلق. فهذه الحلوى هذه رائعه جدا كما قلت لكم، فيها بزاف فوائد عظيمه لتقضي على المشكل نزله البرد اللي هي السعال بالدرجه الاولى. الان عفوا نزلت حبه هنا. راح نديرها نحطها في الثلاجه عادي، يعني في الثلاجه ماشي في المجمد، في الثلاجه نخليها حتى تبرد ومن بعد نشوفوا واش نعمل لها. كما قلت لكم الان راح نعمل في الباقي هنايا. راح ندير الباقي هنايا بهذا الشكل هذا عشوائي، يعني راح نحطها عشوائيه. نحاول نشكلها دائره قدر المستطاع. نحاول ندير نصف ملعقه، يعني النصف ملعقه كبيره في كل حبه. يعني هو من الاحسن القوالب هذيك الصغيره تاع السيليكون سهل المهمه. راكم تشوفوا هنايا شويه راهي اذا هذه الطريقه هذه الحبات هذه يكونوا بهذه الطريقه هذه. اللي ما عندهاش القوالب انا راح نكمل هذوما في قالب اخر، وراح نلتقي بعد قليل ان شاء الله عندما تجف ونشوفوا واش نعمل لها وين نحتفظ بها. اذا بعد حين ان شاء الله. السلام عليكم حبيباتي. كما قلت لكم راني رجعت. الحلوه ديالي راهي يعني بردت وخليتها ترتاح. كما راكم تشوفوا هنايا راني درتها في سكر بودره، عندكم راهي اسين شوغر او زيت كلاص. ونحتاج هنايا باش نحافظ على هذه الحلوه ديالي نحتاج الى علبه بلاستيكيه. كما انا شوفوا هنايا عندي علبه تاع الحلوه كانت مسبقا فيها الحلوه وخلصت. اذا درت فيها بابي موشوار هذاك هاو ديكورا، وراح نعمرها بهذه الحلوه هذه
ننفض السكر منها بيان سور، ما نديرهاش بالسكر. نحاول باش تلاحظوا هنايا ها هي. كما قلت لكم هذه الحلوى يعني صدقوني عندما تاكلوا اول حبه راح تحسوا بالحراره في الحلق ديالكم، في الصدر ديالكم. لماذا؟ لان الزنجبيل ساخن، وكما قلت لكم معمر بالمضادات الاكسده، حتى القرنفل رائع. اذا كل المكونات اللي فيه تعمل على القضاء على الكحاليه السعال او التهاب الحلق. اذا ها هي نعمر العلبه ديالي. احسن ما نشروها من الصيدليه، نعملوها في البيت ونعرفوا المكونات اللي فيها واللي تنفعنا وما تاخذناش الوقت. اذا ها هي. اذا نتمنى ان شاء الله الوصفه تاع اليوم راكم استفدتوا منها. واللي التحق بالقناه تاعي اول مره يعمل اشتراك للقناه والجرس يضغط عليه هكذا باش كل ما ننزل وصفه طبيعيه جديده راح يوصل له اشعار ان شاء الله. اذا الى وصفات اخرى طبيعيه اترككم في رعايه الله وحفظه. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.